إلهنا وسيدنا ومولانا وخالقنا هذه. فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند لك الحمد يا ربنا بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان. اللهم أذقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك، اللهم وأذقنا برد عفوك وحلاوة. سبحان الذي تعطف بالعز وقال به، سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذي الجلال والإكرام، سبحان ذي الجبروت، سبحان ذي الملكوت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان من عز فارتفع وذل كل شيء لعظمته وخضع، سبحان من دبر الأمور وعلم هواجس الصدور، سبحان من نور النور فشعشعه، سبحان من أجرى الماء فأنبعه، سبحان من قدر الرزق ووسعه، سبحان من سن الدين وشرعه، سبحان من لا شريك له ولا إله معه، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله مداد كلماته، سبحان الله زنة عرشه، سبحان الله رضا نفسه، سبحان الله عدد خلقه، سبحان العزيز الذي لا يرام، الجبار الذي لا يضام، سبحان ذي الجلال والإكرام، الملك القدوس السلام، سبحان من جعل في السماء بروجا وجعل في الأرض رواسي وأنهارا، سبحان من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، السماء بناها والأرض طحاها والنفس سواها فألهمها فجورها وتقواها، فألهمها فجورها وتقواها، سبحانك يا ربنا ما أكرمك وما أعظمك وما أحلمك وما أعظم جودك وما أكثر عطاءك، كم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك عندها شكرنا، وكم من بلية ابتليتنا بها قل لك عندها صبرنا، فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند بليته صبرنا فلم يخذلنا، يا من رآنا على المعاصي فلم يفضحنا، يا من رآنا على المعاصي فلم يفضحنا، ما عصيناك إذ عصيناك ونحن بعذابك جاهلون، ولا بعذابك مستخفون، ولكن سولت لنا أنفسنا وغرنا سترك المرخى علينا، فعصيناك بجهل وخالفناك بجهل، نحن الفقراء بين يديك، نحن الأسراء بين يديك، ندعوك دعاء المسكين، دعاء من خضعت لك رقبته وفاضت لك عيناه وذل لك جسمه،
ورغم لك أنفه يا من أظهر الجميل وستر القبيح يا من لا يأخذ بالجريرة ولا يهتك الستر يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة جئنا ببابك تائبين فتب علينا يا الله وجئنا ببابك مستغفرين فاغفر لنا يا الله وجئنا ببابك مستغفرين فاغفر لنا يا الله اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها ظاهرها وباطنها علانيتها وسرها اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا اللهم واجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين لك مطواعين لك مخبتين لك أواهين منيبين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وعيننا من الخيانة فأنت تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اهد شباب المسلمين واجعلهم عدة لأمتهم ومجتمعاتهم اللهم واحفظنا وإياهم من فتن الشبهات والشهوات اللهم وأصلح نساء المسلمين وبنات المسلمين اللهم حبب إليهن الإيمان وزينه في قلوبهن وكره إليهن الكفر والفسوق والعصيان وردهن إليك ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين إلهنا وربنا عز جارك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك اللهم لا يرد أمرك ولا يهزم جندك سبحانك اللهم وبحمدك اللهم انصر دينك وكتابك اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة واجمع قلوبها على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والمنة اللهم عز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك
ويصدون عن سبيلك. اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك ويعادون أولياءك المؤمنين. اللهم اقتلهم بددا واحصهم عددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم وأنزل عليهم رجزك وعذابك. اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم واكفنا شرهم، اللهم واكفنا شرهم بما شئت يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كل إخواننا المستضعفين في بورما وفي فلسطين وفي بلاد الشام، اللهم عجل بنصرهم، اللهم عجل بنصرهم. اللهم إنا نسألك لهم فرجا عاجلا. اللهم وأقر عيوننا وعيون الموحدين في كل مكان بنصر إخواننا في سوريا. اللهم احقن دماءهم وسدد رميهم وثبت أقدامهم واجمع على الحق كلمتهم ووحد صفوفهم. اللهم ولي عليهم خيارهم واكفهم شرارهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ المسلمين في كل مكان بحفظك واكلأنا برعايتك. اللهم آمنا في أوطاننا، اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وفق ولي أمرنا لكل ما تحب وترضى، هيئ له البطانة الصالحة الناصحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم أيد العلماء العاملين والدعاة المخلصين، الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رفعنا إليك كف الضراعة فاجعلنا من أهل الحوض والشفاعة، ولا تخزنا يوم تقوم الساعة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، معافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك. أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلهنا وسيدنا ومولانا وخالقنا هذه. فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند لك الحمد يا ربنا بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان. اللهم أذقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك. اللهم